السلام عليكم، اهلا المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتابعوني. اليوم جيت نصاوب معكم واحد الطويجين ديال مطيشه بالكروفيت اللي كتسمى بيلبيل، ومن بعد غنديروا واحد الخريجه ان شاء الله. غنديكم معايا المعرض وتابعوني حتى الاخر، وشكرا لكم مسبقا. غندوزو المقادير. عندنا هنايا في الطويجن، انا درت في الطاجين ديال الفخار طويجن غير صغير. درت فيه البصله محكوكه في الحكاكه الرقيقه باش ما يبقاوش داك الطروفه ديال البصله باينين. وغندير الملحه، كل واحد كيدير قياسو. ندير فيها ديال البزار، ندير التحميره، وغندير الكمون. وعندي هنايا الربيع والثومه. الربيع عندي غير قزبور، ما دايرش معدنوس. وغادي نشحر هادشي. عندي مطيشه هنا محكوكه، وعندي تما الكامبا ولا الكروفيت باش نقشرو وعاد نسيبو في الاخر. غندير الزيت طبعا. غايضه بصوت تحوك كاع ربيع كاع غير قزبور الشاف، التحميره، لي بزار درمرح، الكيمون، ضرب طوماطي شيحوك. غايديها الكروفيت كامبا سنقه. هذه ماني غادي نشحها ومن بعد خصها نوق طوماطيش الصغار. الزيت مخلطه بلديه وروميه. صافي هنا زدت مطيشه، ومن بعد حتى تقرب طيب هاد المطيشه هادي، هاد لاصوص غنزيد فيها الكروفيت، حيت عارفين الكروفيت دغيا كطيب. هاكا كاع طوماطيش الحركه حتى هو خاصك كروفيته مخصني بغيا تننا. ها هي الكروفيت ديالي قشرتها. وبالنسبه لهاد القشور هذا راه ما كنرميش دابا حتى كنسلقوه، راه مغسول مزيان. كنسلقوه كداك الماء كنديرو في الروز ولا هكا كنديرو في الشعريه الصينيه. الا كنت غندير شي حاجه معمره راه تيجي زوين هكاك، داك تجي ديك الماكله مسمى بالكروفيت، واخا ما فيهاش كروفيت كتجي مسمى بالكروفيت. اقا كروفيتنا قشوره في السياخ مليح، ومن بعد السلقه اماني تحيه خفن تقفن كاع روز نيق تقص الشعريه الصينيه صرا غس الشعريه الصينيه ني ما تفزقس عماش ماشي مستيله نغشي بريوات سيسرمان. صافي غندير الكروفيت ديالي، كاع كروفيت صافي تجرات هو. هو هذا الطاجين ديالنا ديال بيلبيل، مطيشه بالكروفيت كيجي زوين، تيجي رائع. انا ولادي ما تياكلوش الحوت، بالحق الكروفيت كياكلوها، داكشي علاش كنحاول نوكلها لهم باي طريقه. كنتمنى يكون الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا فضلا وليس امرا باللي لايك ديالكم وبالتعاليق ديالكم زوينه. المشاهدين نوذ والطاجين نغنيغس الكروفيت طوماطيش الكروفيت ميقان بيلبيل اسبانيوط. تمنياكم يعجب ان شاء الله، وما يعجبكم قماي لايك قماي تعاليقني سبحانا نجمع ثنين تشجعني تعجبها الحال، وجزاكم الله خيرا. المشاهدين ديالي انا جبت بنتي المدرسه، دابا غادي نمشي نديكم معايا للمعرض. كيديروا هنايا مره كمره في السنه ولا جوج مرات. دوك الكياطون تيكونوا فيهم دوك الحويجات، بيجامات، بانطوفات، داكشي ديال الكوزينه. المهم هانتوما معايا، انا غادي نحاول نشوف كيفاش ندير باش نصور، لان ما كيبغيوش يخليو يصوروا بنادم كيشوف الكاميرا كيبقى يتخبى، راكم عارفين منا وزيد. المهم انا غنحاول ناخذ لكم شي لقطات، خليكم معايا. هذا الشارع هذا كيعجبني بزاف، كيسميوه هنا في قريه رادو بلوفوا، فيه جوج طرقان، وحده كتسدي هذيك وهذه كتجيب بلوفوا، وفي وسط منها كاين هاد الجريده هذه، وفيها هاد الباساج هذا ديال البيطون، كاين فيه الكراسه، واللي بغا يجلس يجلس، اللي بغا يتمشى. المهم كنحس بواحد الراحه، وكاين جريده خضراء مهليين فيها. تعجبني هاد البلاصه هادي. وفي اخر هاد الشارع هذا كاين داك المعرض اللي قلت لكم. يلا خليكم معايا. كاينه الشتا وكاين الشمس، هذيك الجهه كاين الشمس.
المشاهدين ديالي باقا الشتا، انا دابا قربت راه تما غنزومي لكم. المشاهدين ديالي انا وصلت المعرض. انا كنصور لكم دابا، ما كانش المشكل في التصوير. الله يعمرها سلعة كاع داك الناس اللي كانوا تما خلاوني نصور. انا بديت لكم هنا بهادشي ديال المطبخ، هادشي ديال الحلويات والاواني ديال المطبخ، هادشي اللي كيعجبنا حنا العيالات، داكشي زويون. المهم كاين رخا وكاين داكشي ديال الالبسه تاني، كاين البيجامات كما قلت لكم، تقاش داك الحوايج ديال الشتاء. هادو الطباصل كان عندهم الاشكال والالوان تما. والمهم خليكم مع الفيديو وما تنسونيش من التعاليق ديالكم ولي لايك ديالكم. وهنا كاين البيجامات، كاين بيجامات طوال وكاين بيجامات في السراول، كاين داكشي زويون ورخيص متناول الجميع، رطيبين سخيخنين ديال الشتا. اللي كانوا فازقين الحوايج كانوا فازقين عندهم الشتا، واخا دايرين الميكات واخا دايرين الباش واخا راه كتخليهم الشتا. وهنا السيكان شحال هنا؟ وهنا كاين الماعن تاني، وكيتسمع هنايا واحد الصوت ديال واحد الناس مساكن تيطلبوا على حساب شي جامع عندهم هنايا في النواحي حنا كيبنيو. هادي شحال شي عام وحتى هما باقيين كيجمعوا ليه، باقي ما كمل. وهنا البلاستيك عاوتاني كنبغيو نمشيو نشوفو نقلبو شنو كاين في جديد، واخا الدنيا عندنا عامره الديور عامرين بهادشي البلاستيك وحنا باقيين كنزيدو. المهم هادشي موجود في كل بلاصه، غير ملي كيديروا هاد المعارض هكا من عام لعام كنبغيو نمشيو لتما، بحال شي موسم لابد ما نمشيو نزوروه ونجيبو الباروك منه. هنايا داك النوكا تعجبني لابد ما نجيبها ان شاء الله. ملي كنلقى شي حاجه معاوده هكا شي قيطون عنده نفس المنتوجات اللي كاينين في قيطون اخر تندوز وصافي. ها اللي جيت عليه انا هو هذا الطواجن، هادو عندي غرض في الطواجن نديهم. كنت باغيه ندي طاجين سلاوي ساعه ما عجبونيش، ما مفينيش مزيان وكبار. انا خصني شي واحد متوسط، عندهم كبار في مره وعندهم صغار كاع. في الاخر رجعت وخديت طاجين ما مزلش. هادو هما هادو ديال الطاجين سلاوي، ولكن ما بقاوش في ديك الفورمه اللي كنا كنعرفوا. هادي شحال بدلوا لهم الفورمه. عييت ما نقلب في الاخر صافي ديت طاجين اخر ديال جباله. ان شاء الله غتشوفوه معايا. انا طولت في هاد البلاصه هادي، كنت كنعزل مازال وكنصور. كنتمنى يعجبكم الفيديو، قولوها لي الا كان كيعجبكم هاد النوع ديال الفيديوهات. غنبداو ان شاء الله من الكوزينه هكا، ومن بعد غنكمل لكم شي خريجه شي حانوت شي سوبر مارشي هكا، ولا شي جريده. المهم بالخرجات هكا قولوها لي في التعاليق، ان شاء الله نحاول ندير لكم بحال هاد الانواع الفيديوهات، نخرجوا شويه من الروتين ديال الكوزينه. هاد التريكو عجبني رطيب، ولكن عنده العنق كبير واسع ما يصلحش في هاد البرد.
وهنا كاين دوك لاستيكات والقرارص البوندويات داكشي ديال البنيتات، ديت منهم البنتينيت شي حاجه كانت خاصها. وهنا النوبه اللي لابد خصنا ناخذوها من المعرض، بحال كما قلت لكم بحال الا مشينا لشي موسم خصنا نجيبوها للدراري، كتعجبني. خلط لنا كلش. خلط لي دير لي كاوكاو ديال جنجلان، وهذيك ديال زرعه الكتان. وفي هاد الخيمه هادي كاين لباس امازيغي، وكاين داك الاواني التقليديه هادي شحال، كاين الرحى ديال اليد، وكاين ديك الشكوى فاش كيمخضوا اللبن، وكان كيدخلوا هنا الناس بالفلوس. كتصور كيلبسوا لك وكتخلصي شي حاجه هكا بسيطه رمزيه. ها هي الشكوى ديال اللبن. وما بغيتش ندخل باش نصور لكم داخل لان كانوا الناس كيتصوروا تما. مشاهدين ديالي حتى لهنا كيسالي الفيديو ديالي معكم اليوم، ونتمنى ان شاء الله يكون عجبكم. وإلا عجبكم ما تنساونيش دائما التعاليق زوينه وملي لايك. والسلام عليكم ورحمه الله.